Hello guys, today I'm gonna bleach my hair. Keep on watching. Hello, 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 hello. Bruh. hello. باش نصبغ شعري، مش باش نصبغ شعري الكل اكيد، باش نعمل بليتش لقصتي. اعرف انه الريزالت مش باش تكون 100% صحيحة، وزادا ما عنديش خبرة في الحكاية هذه، جست نصبغ وحدي في الدار هكاكا، اما نحاولوا معنا. اول حاجة نقسم شعري ونبعد الشعر هذا باش ما يصير له حد شيء، ونخلي جست اللي حاجتي بيه اللي باش نعمله بليتش، خاطر المرة الاولى باش نعمله بليتش ومن بعد نغسله ونشيح، بعد نعمله داي، نعمله الصبغة شنو باش تكون لونها زيرو، بيضة. ما ظني كان نجيب بيضة بالحق، اما اي هوب. باش نعمل البانكس، وباش نزيد معاها سبلتين من هنا. اخر مدة خليت قصتي تطوال باش بعد لا نصبغ نقص، على خاطر ديما الاطراف بالصبغة تطرف. جربت صبغت شعري قبل برشا مرات، اما ما جربتش الفازة هذه. I'm so scared وترددت برشا، وليا مدة وانا كل نهار نقول باش نصبغ وباش نصور فيديو وانا نصبغ، ونتردد ونخاف. protect yourself first، معناها لازم نلبسو gloves على خاطر البليتش يحرق في اليدين. جربته قبل، خد بالكم. باش نستعمل البليتشنج باودر البلو. علاش البلو؟ على خاطر البلو متخليش اللون الاصفر يبان، البلو تعطيك معناها ريزالت جاي على الابيض اكثر من الاصفر. هاي البلو. والديفلوبر 40. علاش 40؟ خاطر شعري غامق، وزيد قبل صبغت شعري اكثر من مره. معناها ملي كنت صغيره كنت نعمل برشا في الحنه، ماما تعملي في الحنه، والحنه تخلي الصبغه معاش تطلع على الشعر. and then كي صبغت شعري عاودت عملته اكحل، عاودت عملت له الحنه، عملته برتقالي، عملت له الحنه. لازم حاجه قويه. شعري بعد لا رجع هيلثي باش نرجع ندمر مرة أخرى. I hope الريزالت تجيني كيما حاجتي. ميكس. Okay. شعري بقيت ما غسلتوش حكاية 7 أيام هكاكا. علاش؟ خاطر الزيوت اللي في الشعر تحميه، ماذا بيا نخليها تكون فيه باش كي نصبغو ما يتدمرش برشا. باش نبدا بهذا ملونين وبعد ننتقل للقصة. I'm so scared. هي برشا ما عملتش شعري. oh my god، خايفة على الاخر. Oh my god.
دقيقة ونرجع نكمل الروتس. 20 minutes later. back. تو نستنى حكاية ربع ساعة ولا 4 دراجة كده، وما نلقى الروتس كلها صبغت، ونمشي نغسل شعري ونرجع نعمل الصبغة. I think I fried my hair. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would. نعمل الصبغة. أنا خاطر ما نجمش نعاود مرة أخرى بليتش باش يتحرق أكثر. I hope result تكون خير من هكا، ما كانش نبدل الخطة الكل. نشري صبغة لون آخر، بلو ولا بينك. هي الصبغة في الكتالوج بيضة معناها. أنا قلت بلكش تزيد تبيض، أما خايفة لما تعمل حتى شيء. أوكي مش باش نحطها الكل على خاطر مش برشا شعري معناها، ممكن نحط الشطر ومعها ديفلوبر. الصبغة ما تحرقش بالبليتش في الحمل. حكيت نص ساعة كيكة ونرجع نشوف كيفاش جا. كاش نغسل شعري نزيد نعاود شوية من فوق. 1 hour later. تو ظهر لي I'm gonna shave my hair. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. مازال زوز حلو. الحل لو نقبل حالتي كيف هكا، والحل الثاني نستنى لين نشري صبغة لون آخر ونسبه. See you. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. I don't know إذا هذه final result بالحق ولا مش نزيد نشوف لون صبغة أخرى نسبه فوق منها. بديت نشوف هي أكيد مش final result على خاطر باش نصبغ أنا، أما ما نعرفش إذا باش نقعد بها عنها شوية مدة ومن بعد نصبغ.